хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. مصطفى بيخبر أولجا عن قصة حبه لبنت روسية قبل سنين طويلة. نيل بيخلص داريا وبنتها من هجوم مفتعل للعصابة بالمنطقة. داريا بتقرر تترك نيل بالفندق ليساعدهم. فاسيلي بينجبر يخبي الحقيقة بخصوص زليخة بسبب تهديدات غوليخان. رايح لبيت كتير يورمالاي؟ شكله رايح هلا لعند بنت صاحب الفندق. طالع لأعمل جولة. ممكن لاقي لي شي شغلة اشتغلها. شو رأيك تفوت لعندي نحكي شوي؟ إلا إذا كان عندك شي مستعجل فما بدي عطلك. وعن شو بدنا نحكي أنا وياكي؟ بدنا نحكي بكم موضوع. شفتوا؟ ايه؟ شفتوا؟ بس أشرت له بإصبعها صار مثل الخاتم بإيدها، لو بيتعرف على 1000 وحدة رح يضل يحبها. نسي اللي بده يخطبها. أول ما حكى كلمة واحدة مع ماريسا. إيه عم تنخر بعظمه مثل السوس. ما بدها حكي، ما رح تسمح له يتهنى بحياته. معقول يترك هديك البنت ويتزوجها؟ يتزوج ماريسا؟ إيه هي مو شاطرة غير بالنكد. ايه وانت شو يلي زعجك؟ ما فهمت. خليه يتزوج ماريسا أحسن ما يجيب وحدة على الضيعة ما حدا بيعرف عنها شي. يعني أنت تعودت على المطحنة؟ ايه بصراحة تعودت عليها. وانت ليش عم تسأليني؟ عملت اللي بدك اياه وقلعتي البنت من الضيعة. ولا ناوية تقلعيها من هنيك كمان؟ ليش هيك عم تحكي يورمالاي؟ أنا مالي وحش. بالعكس أنا كنت بدي أطلب منك تروح ترجعها لهون. بعد هالفضيحة اللي صارت ما راح ترجع. قولي بصراحة ليش بدك ترجعيها؟ لأني كتير ندمت. كل هالوقت كنت عم فكر وشفقت عليها. ماريسا قولي لي شو عم تخططي انت؟ ما عم خطط لشي بنوب. المهم أنت رجعها لعندك، وأنا بقول إنها ما لها ذنب بشي وبطلب تسامحني. فيك تروحي على المطحنة وتطلبي منها السماح. ما بقدر روح. وليش بقى؟ قلتان هنيك وأنا ما بدي أشوفه. وهلأ شو؟ موافق ترجعها؟ أحسن ما تضل عايشة والناس عم تقول عنها حرامية. جيبها وأنا بحل الموضوع. مو وقت هذا الحكي لأنه هلأ ماني فاضي أبداً. بشو مشغول؟ يعني بصراحة أنا ناوي سافر. شو بدها تعمل هون لحالها؟ هنيك في كلاديفيا بتتسلى هي وياها، وانت بتعرفي إنها بتساعدها، وقلتان تبعك موجودة هنيك كمان، يعني بيونسوا بعضهم. عامل مثل ما عم قلك يورمالاي. شوفي ماريسا وركزي معي منيح. لما عملتيها لهي العملة ايه ما فكرتي بالنتائج، بس خفتي لما قربت من حبيبك. روح من هون. ليش ما فيك تعيشي بشكل طبيعي؟ يعني مثل كل الناس بأمان وبدون حقد على البشر. روح من هون، أنا مالي طايقتك. ليكني رايح.
بتحب جيب لك شي؟ ايه شو؟ انت ما عرفتني. معقول ما أعرفك؟ عرفتك. شو بدك؟ عندي شغلة إلك. بما أنك عم تاكل من ضيافة المحل بس معناها ما في معك مصاري تكفي. أنا ماني بحاجة. أنا بحاجة مبلغ كبير لحتى أوصل على تركيا. أنا فيني ساعدك بهذا الموضوع. بس مصاري وسخة ما باخد. ومين قال لك إنه هالشغلة مو منيحة؟ في مكان مو بعيد من هون، هنيك حاجزين ناس لحتى يبيعوهم. هن ناويين يبيعوهن عبيد للأتراك، وعم يدير كل العملية رجال على حافة إبرو، وما في حدا قدران يوقفوا عند حده رغم عمره الكبير. رجال كبير؟ مثل ما عم قلك، يعني كبيرا مثل ما بيقولوا عنا رئيس عصابة والراس المدبر، وهدول الناس عم يحرسوهم رجال ضخمين وما في حدا قادر يوقفهم. مو مصدقني؟ حسيت انك مو مصدقني. قولي خان بيك. يقول باشكورت بيك. يقول أول ما خلصت شغلي اجيت لحتى أشوف عروستي. بلي مني هي الباقة المتواضعة. شكرا يا قولي خان. فاطمة، خبرني، عملت مثل ما طلبت منك مشان زواجنا؟ ايه، أنا كنت عند أبرة وقلت لها على زواجنا، وهي بالأخير بعتت لي إشارة. ممتاز. لكان رح نبدأ التحضيرات للعرس بأقصى سرعة. يقول حبيبتي، سامحيني لازم أحكي أنا وقولي خان على انفراد. تفضل على مكتبي. تفضل عود. قولي خان، أنت لازم تفهم قلب الأب يا ابني. سعادة بنتي بالنسبة لي أهم شي بحياتي. رح كون زوج صالح باشكورت بيك. ما عندي شك أبداً، وهي رح تكون زوجة صالحة. بس أنا في عندي أمنية واحدة. أنا عم بسمعك. أنت يمكن بتعرف إنه يقول مثل زليخة درست دراسة علمانية، وأنا ما بخلت عليها بالمدرسين الأجانب. النبلاء الأتراك لازم يجاروا التوجهات الجديدة، ووالدي رباني هيك تماماً. بعرف، ولهيك أنا عم أطلب منك توعدني وعد شرف إنه يقول رح تكون زوجتك الوحيدة كل العمر. ما رح يكون عندك زوجات تانية ولا حتى جواري. أنا فهمان عليك ومقدر خوفك على بنتك، وهذا الشيء طبيعي. بس إذا ما عندك مانع هلأ ما رح جاوب. اسمح لي ودعك يا بيك. قولي خان بيك، سامحوني على وقاحتي. أنا عملت كل شيء مثل ما طلبت مني حضرتك بالحرف. ما فهمت عن شو عم تحكي.
أنا ما حكيت ولا كلمة زيادة لبشكورت بيك. أنا بتوسل لك سامحني. أعطي أمر لرجالك ما يقربوا على أولادي، هن كل شي بملكه. ولك أنت كيف بتتجرأ تتهمني بنوايا إجرامية؟ استلمت الرسالة وفكرت إنه فكر كتير منيح قبل ما تتهمني بهالحكي. عثمان، شايف بعينك؟ استأجر حراس للمكان. العمى بتحس كأنك قاعد بسكنة عسكرية. احذر عدوك فهو يراقبك دائما. شو يعني هذا الحكي؟ هيك كان يقول معلمي. هذا هو، هذا الرجال الكبير اسمه أرتيم الختيار. شايف هي المرأة عم تنحني من الخوف، مخلي كل هدول الناس تطيعوا وتخاف منه، بس انت حاول ما تنحني لأنهم رح يغدروك بظهرك. ما بعرف كيف بيقبلوا على حالهم يكونوا عبيد. شوف بعينك. طيب انتوا ليش ما خبرتوا عليه الشرطة؟ هي بتتصرف معه. ما بتعرف شي، بروسيا هون كل شي بيمشي بالمصاري، وهالعجوز عم يدفع مصاري للشرطة مشان يعملوا حالهم مو شايفينه. لحد هاللحظة ما فهمت شو بدك. شو مصلحتك انت بالموضوع؟ بتحب تساعد الناس؟ انت ما عندك مبادئ بنوب. معك حق، أنا إلي دوافعي. ماسكين صديقي، ما بعرف، يمكن ما رح أحرر البشرية، بس على الأقل أنا رح أحارب كرمال صديقي يطلع من هون. صديقي هداك اللي عم يقطع الخشب، شايفه؟ بس بدون مساعدتك ما رح أقدر أعملها. شو قلت؟ بتساعدني حرر صديقي من الظلم؟ شكراً إلك نيل، فيك تمشي. أنا ناطر برا. أي مو عن مشكلة. إذنكم. لسه ما إجا. كنت عرفانة إنه كل هالشعوذات على الفاضي وما رح تنفع. ما في شي على الفاضي، هلأ بتشوفي مفعولة. هي القصص كلها خرافات. خايفة إنه نتعاقب على الشي اللي عملناه، لأنه هي الشغلات كلها ما بتجوز وحرام. شو عليه؟ الله بيغفر لنا، بيعرف نوايانا. كأنه إجا حدا. ما؟ رح شوف مين. ماما استني، بلكي هذا مو هو. إيه هلأ منشوف مين. مساء الخير يا صبايا. أهلين وسهلين. أنا ما تأخرت؟ فيني فوت؟ أكيد. شو هالمفاجأة الحلوة هاي؟ كتير انبسطنا بجيتك. ليديا يا روحي، لازم نطعم ضيوفنا. شو رأيك بشوربة السمك؟ ما بعرف، مثل ما بدك. تفضل ارتاح عندك يور ملاي. ليديا يلا بنتي، روحي جيبي الشوربة وحطي مخلل للضيف ومقبلات. جهزي تشكيلة واسعة. ولا لا استني، خليكي معه. بروح أنا وانتوا اقعدوا احكوا. مقرر إنك تنام عنا؟ رح نشوف، ممكن إني أبقى. عفواً يور ملاي، بتحب تاخد مشروب؟ إيه ليش لا؟ ناخد مشروب. رح أجهز لحضرتك غرفتك القديمة إذا حبيت تضل عنا اليوم ومنكسبك للصبح. إيه ما عندي أي مانع، غرفكن منيحة ودافية. أنا مبهور فيك ست داريا، أنتي مرة عظيمة.
وانتي يا ليديا إيفانيفنا بتجنني. حلوين ومرتبين ومحافظين على المكان منيح. بتشكرك من قلبي. ايه المكان عنا مريح ومرتب، بس بده زلمة يكون بيفهم، شجاع وقوي. النسوان ما فيهم يعملوا كل شي لحالهم، نحن بحاجة حدا يكون معنا. شو بدنا نعمل؟ ليش ساكتة ليديا؟ عم بحكي وانتو ساكتين وصافنين ببعض هيك. أنا رح روح، ماني حابة إزعجكن بالمرة. عندك شغل بمكان بعيد لحتى اجيت لعنا؟ بصراحة في عندي شغلة هون، شغلة كتير مهمة وخطيرة. اسمعيني منيح. ليديا إيفانيفنا، أنا لازم أقلك. تفضل يا رملاي، كل شي صار جاهز. ليديا فوتي ضيفنا لجوا. بس تفضل. شكراً. ماما أخيراً وصلنا. يلا يا شباب اربطوا الأحصنة. أخيراً وصلنا. شو عم بيصير نيل؟ حرس الحدود برا وكتار، تمام؟ ايه بالإذن. مو مشكلة. مساء الخير. أهلا وسهلا. كيفك؟ مرحبا. بتطعمونا؟ ايه تفضلوا فوتوا لجوا. يلا فوتوا شباب. عندك شوربة إيه. لحم الخنزير اليوم؟ إيه طبعاً. مساء الخير يا شباب. مساء الخير يا ستنا. مساء الخير. مساء الخير يا تفضل. لنعتبر انه رح نط من فوق السور ورح حاول لهي الحرس شوي، بعدين بدكم تاخدوا رفيقكم وتروحوا؟ ولا بدك يعني اقتل حدا؟ لا، ما في داعي تقتل حدا. معناها بدك اسرق. وهالشغلة متدرب عليها؟ سكوت قولي. ما بدنا منك تعمل شي، لا قتل ولا سرقة، اطمن. بس توصل انتبه من الختيار. بس توصل لهنيك صرخ. كل اللي هنيك عبيد، وانت رح يكون لك الفضل بتهريبهم. رح نحرر الناس وصديقي. هذا كل شي بدي اياه. ايه، اشتقنا لصديقنا شوكا المسكين الففير. عم تقول يعني ما في داعي نسرق؟ والمصاري؟ اي مصاري؟ المسروقة اللي عند الزلمة الختيار. المصاري بعدين، الأسرى هن الأهم. الصديق غالي وأغلى من المصاري كلها. المصاري بعدين مناخدها ومنوزعها على الناس الفقراء، وإلنا منترك شوي بس لحاجاتنا، لأنه ما منحب ناخد شي مو إلنا ومو من حقنا إنه ناخده. أنتوا بتعرفوا طبعي. حلوة، بس بالنسبة له كأنك عم تحكي مع حيط. ما بيفهم شي بجمال النسوان أبداً. معقول أنا بطلت أعجبه؟ ما رح أستنى، ولا بروح لعنده. هالشياطين بلشوا يغنوا بآخر الليل. حاولي تطلعي من دون ما ينتبهوا لك. ما في مشكلة، بستنى شوي.
تفضلوا، هذا هو طلبكم. شو بتحبوا كمان؟ عندي شي تاني طيب ومميز. شو رأيك زعيم؟ فينا ناخد مشروب؟ زعيم خلينا نشرب مشان ندفع الطريق. بس شوي. وانتوا على ظهر الخيل بتدفوا. شكرا كتير على الخدمة. مثل ما بدك، بالإذن. ما تواخذوني بس أنا بدي أقاطع حديثكم شوي. ايه طبعا، فيكن تحكوا. أنت مؤسس رايح على المحطة؟ ايه مزبوط، وناوي روح. وليش ما بتروح معنا؟ نحن رايحين. على كل نشوف شو بدك وبتعرف وين تلاقينا. يلا يا شباب، حاجة أكل وشرب، يلا. يورملاي، شكرا إلك يا خانم على العشاء الطيب. صحة وهنا. شو يورملاي؟ بقيان؟ يلا يا شباب، يلا شباب نمشي. خلينا نمشي. شكرا إلك يا مدام، كل شي كان طيب. مع السلامة. شكرا كثير على الأكل الطيب. مع السلامة. شكرا لحضرتك. زورونا كل يوم. الأكل كثير كان طيب. هلا ممكن بتمنى يكون نطلع عجبكم بدورية. الأكل. أكيد زورونا لسه على شكراً طول. كتير. بعرف ما حكيت كتير بس المرة الجاية بنحكي. بعرف إنك مشغول، بس قلي إمتى ناوي تجي لعنا وشوفك. رح اجي. اسمحي لي امشي هلا. خليني رافقك لبرا. لا بتشكرك، ما في داعي، لا تتعبي حالك ابدا. شكرا على حسن الضيافة. مع السلامة، لا تتأخر علينا. شو؟ احكي لي ليديا. ليديا بنتي، يلا احكي لي بسرعة، عن شو كنتوا عم تحكوا؟ ماما، أنا فهمت. شو فهمتي؟ شو فهمتي ليديا؟ هو إجا يطلبني منك. هو هيك قال لك؟ لا بس شعوري هيك عم يقلي. هو كان جاي يحكي بس صارت شغلة زعجته وأجل الحكي، بس حسيت في شو بده يقلي. أنا قلبي رح يوقف من الفرح. أنا كتير مبسوطة. يا روح قلبي أنت. هلأ ما بعرف أزعل على اللي عملناه ولا انبسط من بصارتك لأنها غيرت لي قدري. ليش لا تزعلي؟ أنت لازم تكوني مبسوطة. حرام تضلي بلا زواج يا روحي، وهذا اللي كان لازم نعمله. هيك فكري يا ليديا. يا حبيبتي. ماما. يلا يا بطل، صار وقتك. الرب معك، انت املنا الوحيد هلأ. تبرعنا بالمصاري وصار لازم نمشي. هاي بنمشي بدون ما ناكل مع الناس، معناها وقاحة وقلة احترام. عود ساكت وكل. ولا تعودت تاكل سمك أحمر؟ ايه طيب ماشي مثل ما بتحب. لوين رايح؟ بدي روح، بدي شم شوية مو هوا. مسموح. كيف مو مسموح؟ شو أنا عبد عندك ومربطيني بجنزير؟ امبارح بدي سمحوا أطلع لك شوي. تطلع أول شغلة، شو عملت؟
جيت سكران وسبيت على الكل. ما رح اسمح لك تطلع. ارتيمي مانع خليني الطلعة. اطلع يا حقير. روح روح انت حر، روح. شو هذا اللي عم بيصير؟ اقتلوه يا انا رح مهدرة. احكي معه. هي خلوة سلام. اسكت يا اختيار. شو اللي عم تعمله؟ قلت لك اسكت. روحوا، انتوا هلا احرار. عملكم روحوا من هون. وقف اطلع بسرعة. يورمالاي شو في؟ عن جد مثل ما عم يحكوا بالضيعة انك لقيت عروس وهي بنته لصاحب الفندق، ولا هي اشاعة؟ كذب، ليش حتى اتزوج؟ انا هيك مرتاح. بس يمكن ما عم بيكذبوا. على مين عم بتلف وتدور؟ شفناك امبارح معها. لا تفكرنا غيرانين. عن جد انتوا كتير لابقين لبعض. البنت حلوة ومعها مصاري كتير كمان. وعندها مهر ممتاز. صحيح. وليش ما اتزوج؟ بخصوص المهر، هذا الموضوع يا شباب ما رح نحكي فيه هلا ابدا. عيشة العزوبية مملة. شو المانع؟ تزوج على الأقل كلياتنا نرقص بعرسك. ايه جاهزين. بس لازم تجيب بدلة جديدة. فعلا بالمدينة بتلاقي شي بيناسبك. ما راح تروح تخطب ببدلة حرس الحدود، صحيح؟ لازم تكون متأنق، يعني انت بالاخر قائدنا. إيه ليش لا بجيب بدلة؟ شو في؟ اوه هوب يورمالاي. إجنات قلي انت المسؤول مكاني. لوين رايح؟ على السوق. بدي اشتري قماش. شو سريع. يلا يا شباب خلينا نكمل طريقنا. يعني رد علينا وراح يشتري البدلة. ايه هيك شكله. صباح الخير. صباح الخير. من وين جاي؟ من الخدمة. كنت بدورية طول الليل، تعبان كتير. طيب ما بدك تتحمم؟ ايه بلا. حمم بالأول. هلا بفوت وبتحمم. فيدا، أنت على طول رح تروح هيك؟ كيف يعني؟ معقول تروح فجأة مثل امبارح؟ طول النهار وأنا ناطرتك. برأيك هالشي طبيعي؟ شبك أولغا. أنا شو بالنسبة إلك؟ المرة يلي بحبها. المرة اللي بتحبها بتروح وقت اللي بدك، بترجع وقت اللي بدك، هذا الشي طبيعي؟ قلي لشوف. أنا إجيت لعندك، كان فيني نام بمكان تاني. إيه صح. شو الوردات بمكانهم لهلا؟ بدك يعني كبهم بالزبالة مثلا؟ عم تقري كتاب؟ هو اللي جابه؟ بالمناسبة هاد تاريخ تركيا، ما بيضر تقرا كمان. شو مجنون أنا لحتى أقرأ كتب تركية؟ طيب فيدا، خلينا نروق لو سمحت. حاج تلتقي معه. شو هالحكي؟ أنت عن جد عم تفكر إنه ممكن يكون في شي بيني وبين السفير؟ هو إجا بنوايا صافية وخبرني عن قصة حبه اللي كان لمرة روسية، وكان حابب يعرف إذا أنا قلت إنه ما عاد بدي شوفه هون بالبيت. طيب إذا طلبت منك تترك الحرس وتترك أكسانا بتوافق؟ شو رأيك بهالعرض؟ ليش ساكت؟ أنا عم أسألك، حكيت مع لسه أكسانا؟ ما حكيت معها، بس بحكي معها اليوم.
لا تحكي بهي النبرة. أنا ماني جارية عندك. روح من هون، روح من هون عم قل لك. يعني أنت عم تلعيني؟ خدي راحتك مع تركي، لأنه أنا ما عاد ضايقك. ماريا. نعم؟ خلي حدا يجيب لي عرباية، بدي أطلع فورا. بأمرك ست أولغا. ماريسا، ماريسا، خير؟ شو القصة؟ الوقت تأخر كتير. أنتي مريضة شي؟ بشو حاسة؟ شوفي، ليش تحت عيونك أسود؟ راسي عم يوجعني ومو قدرانة أقوم. رح نام، مو قدرانة أقوم. كتير خنقة بالبيت، بدك افتح لك الشباك؟ لا، ما في داعي بنوب. تعالي نطلع لبرا، منروح لعند ليبوشا منشرب شاي. شو بدي فيها هلأ؟ يورمالاي هلأ عند ليبوشا عم يخيط بدلته الجديدة. هلأ سمعت بالموضوع، مبين عليه إنه عن جد رح يخطب. راح المدينة واشترى قماش حلو، وبتعرفي قديش مزوق وكتير أنيق بلبسه. البدلة رح تطلع عليه مثل كيس الخيش بس يلبسها. بس بتعرفي ليبوشا رح تطلعه كتير حلو لهالغبي. قومي. شو صار مع فيودور؟ رجع؟ نازار رجع من الدورية. وقت سألته وين فيودور، قال كانوا طول الليل بدورية مع حرس الحدود، معناها ما كان نايم عندها. ولا شو رأيك؟ معقول يرجع كل شي مثل قبل؟ آسفة، شكيتك بالدبوس؟ رح كون عريس حلو ما هيك؟ بس مو عجبتني كتير. شو رأيك بلاها هالبدلة؟ طالع مثل الأهبل فيها. أيوة، بلشت تتراجع؟ لا تخاف يا حارس. أنا مو خايف، بس ما بدي حدا يضحك علي. ما حدا رح يضحك عليك. رح تكون أحلى عريس. تزوج يورمالاي. الاستقرار كتير منيح، وبعدين بيجيك ولاد حلوين وبينسوك هديك الأيام البشعة. أنت حظك مو منيح مع النسوان، اسمع مني وخدها واترك الباقي. وحدة نص مجنونة والتانية حرامية وبلا ضمير. خلاص لا تبلي على أنوشكا، خلاص. أنا ما عم بتبلها، اللي شفته بعيوني جيت لعندك وحكيته. البنت سرقت لي طوقي. أنت روحي واسألي ماريسا شو اللي صار بالطوق. شو بدي أسألها؟ ما فهمت. ولا أنت بتعرف شي؟ أنا ما بعرف، أنت اسأليها. مين اللي طلع عنا حرامية؟ كان قلبي حاسسني إنه في شي مو صح. هالشريرة طلع إلها إيد بالموضوع. ما في مشكلة. آخ يا عيب الشو. أنا حجيبها ورح نشوف هي حرامية ولا لا. وقف عندك. تر شكراً إلك. يعطيكم العافية. أنا بدي أشوف مصطفى بيك. شكراً إلك. مرحبا. تفضل فوت. مصطفى بيك، أولغا سوتنيك برا. خليها تفوت فورا. مرحبا مصطفى بيك. سامحني ما خبرتك إني جاي. شو عم تقولي؟ أنا سعيد كتير بشوفتك، وبواب هالبيت دائما مفتوحة لحضرتك. تفضل ارتاحي لو سمحتي. شكراً إلك. أنا جيت أتشكرك على الكتاب اللي حضرتك هديتني إياه.
أنا كنت واثق إنه رح يفتح لك عيونك على قصص كتير كانت غايبة عنك، ورح يعرفك كمان على شعبي وبلدي. وهذا اللي صار. وبالمناسبة أنا كتبت رسالة طويلة ومهمة لرفيقتي بخصوص موضوعها. شكراً لك. ومثل ما قلت لك هي عايشة بوحدة من مقاطعات سيبيريا، نعم بتذكر. وهي رح تحاول تلاقي عائلة كامسيكوف. بتشكرك كتير أولغا سافيليفنا. نعم. كشفي لي السر ورا لطفك. أنا عن جد متفاجئ فيكي. قليل كتير لقابل نساء مثلك بالدنيا. هو صار عندي فضول لأعرف مين هالشخصية الغامضة اللي بتشبهني لهالدرجة. لهالسبب متحمسة للموضوع، إلا إنه حضرتك شوقتني كتير. فعلا كتير بتشبهك. شكرا كتير لحضرتك. بتحبي تشربي شاي؟ إيه؟ يا ويلي. هو يلي قال لك انه هذا العجوز هو واحد من اكبر رؤساء العصابات بالبلد؟ ايه وانا شو عرفني بهالشي؟ العبعة هالكذبة. ضحكوا عليك يا مسكين. كنت متوقعك اذكى من هيك. كيف ضحكوا علي طيب؟ شو غايتن مني؟ لك ضحكوا عليك واستغبوك وخلوك تعمل شو ما بدهم بدون تردد. لك لازم تكون مبسوط انه كنا قراب ولا كانت صارت مصيبة. ما في مشكلة، لا تزعل بنو. هذا درس كتير كبير ومهم لتتعلم منه. مو عيب تكون ما بتعرف، العيب ما تتعلم. انتوا هيك بتقولوا بتركيا؟ ايه حكمة تركية. هي نفسها. خلينا بالمهم هلا. لازم اتخذ اجراءاتي، ما فيني اتجاوز القانون. انت كسرت ايد التاجر اللي تبرع بالمصاري. بس هو بلش يلوح بالسكين، كان كل هدف يخلص العالم، بس ما مشي الحال. بالنسبة لمحارب مثلك كسر الإيد شغلة طبيعية، مثل كأنك ماسك أشياء وعم تكسرها بكل برودة أعصاب. أنا بتمنى تفهمني، لأنه في حدا طلب الشرطة وقدم شكوى ضدك وما فينا نطنشها. حكي مزبوط، بس لا تخاف إلا ما لاقي لك شي تدبيرة. شو هالعيشة اللي عايشة أنا؟ مقضية من السجن لواحد عم يهرب. مرحبا حضرة الضابط، أنا جاي أطلب الرحمة، مع أني بعرف إنه هذا الشيء غلط، بس حاسس إنه هالشاب مظلوم. خلص يا محترم، تفضل ارتاح. حضرتك تعبت من المشي، قالتان؟ الحصان هو اللي تعب، بس الناس ساعدوني، وصلوني بالعرباية. لا تخاف علي، أنا منيح. شكرا لك، أنا ممنونك. هلا خلينا نحكي، شو المطلوب؟ أنا حابب أخذ هالشاب معي. ليش لحتى ينحبس؟ يعني السجن ما راح يقوم سلوكه بشي. واضح إنه لما عمل هيك ما كان بوعيه، أو كان مغصوب على هالشي. مع إنه مسكني مسكة كتير قوية وكان رح يخنقني. يا محترم، بترجاك تسامحني لو سمحت. سامحوني لو سمحتوا. لو بتعرف شو مخبرينه عنك يا محترم لحتى عمل اللي عمله. قالوا له انك خاطف ناس مشان تبيعهم عبيد. إذا كان هيك يعني هو حدا منيح. هذا عقاب لإلي. أكيد أنا أذنبت بشي. شو هالحكي هاد؟ في واحد حقير كذب على آلتان مشان ياخد صندوق التبرعات الصغيرة، بس ما عم بفهم شو بده بهيك مبلغ. أنت الحق معك، أنا ما بحط كتير مصاري بالصندوق. الكل بيعرف هذا الشي، واللي بيسرق مشان ياكل أنا بعطيه من جيبتي. بس يلي ما فهمته ليش كان بدهم الصندوق هاي المرة بالتحديد؟ يمكن مفكرين إنه فيه مبلغ مهم. قلي يا محترم، في شي مختلف هالمرة بالنسبة لهذا الصندوق؟ المبالغ الكبيرة بيعطوني إياها باليد. معناتها متوقعين يكون فيه مصاري أكتر. شو عقاب الشخص اللي بيعمل مثل آلتان بقانون الجرائم؟ شو راح يكون يعني؟ راح نحكي كلمتين معه ونخليه يروح بحال سبيله. عن جد أنت ما في منك، الرب يحميك. هاد واجبي يا محترم. أنا فرينكا. خد على النظارة، لا تسكر الباب لأنه بدي ألحقه. أنا بدي حاكي عن انفراد. بأمرك سيدي، امشي. ثمانين
90. ايوه 100 بس. مزبوط. طيب وهي 10 20 30 40 50 60. اترك من ايدك ورجع على محلها. العفو منك، بس الشيطان لعب بعقلي. الشيطان لعب بعقلك؟ بسبب شيطانك خربطت بالعد. 20 قال لي شو رح 30 نعمل مع التركي؟ 40 ممكن نقتله؟ 50. لا، على مهلك رح نحتاجه. تذكروا كلامي منيح، رح يرجع عن قريب. رجعتوا خربطتوني، هلا بدي ارجع عد من جديد. هون 100 وهون 100 وهيك بتصيروا 200. طيب وهدول قديش؟ منرجع منعدهم مرة تانية. ايه عدهم. المهم هدول ظابطين. بدنا نحكي شوي. خجلت من حالي قدام الختيار. هذا الزلمة كتير بيخاف من ربنا، بسيط، مبين أخلاقه منيحة، ما قدرت أعتذر منه منيح. انسى، أرتيمي مو حاقد عليك أبدا، بس إذا بدك تكفر عن ذنبك معه في طرق تانية غير الاعتذار. إذا بتحب قلك ياها. ايه قلي. طيب عود. بتقدر تعمل عمل خير؟ ايه طبعا بقدر. انت اليوم شفت بعينك. عملت هيك لأنك سمعت حكي واحد جاي من الشارع، بس هالمرة لازم تسمعني. أنا الممثل القانوني للسلطة، ممكن أكذب عليك؟ شو رأيك؟ جاهز تعمل أعمال خيرية؟ حسب شو بتكون هي الأعمال. الشغلة فيها مغامرة، أنت قدها؟